السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبابنا متابعين أثاث ثقة، خوتنا قلنا لكم كلمة وما زلنا شادين فيها، اطلب يحضر. رانا هنا بإذن الله نحضر لكم أي حاجة حبيتوها. طلبتوا منا des tables salle à manger في الابيض، جبنا لكم الابيض والكحل. هذه هي دائما اثاث ثقة تجيب لكم حاجة en plus. الله يبارك، هذه table salle à manger بزاف شابين كيما راكم تشوفوا في la couleur blanche، خرجت هايلة بزاف، même في la couleur noire ما شاء الله، حاجة في ال simple، les chaises تاعها modernes، ومتوفره ثاني في ال marron. خويا وليد واش رايك؟ كالعادة خويا عبد الرحمن، مرحبا بهم المشاهدين تاعنا، ورانا لهنا كما عودناكم الاخ عبد الرحمن، جبنا لكم deux modèles les tables، حاجة روعه. bien sûr. كما وعدناكم بالخميس انا جبنا لكم. هذه هي غير جديد مع محل اثاث الثقة، متوفرة ثاني خاوتي في la couleur marron. ها لكم ال marron تاعها بزاف شابه ثاني، simple، فيها قاعدة زجاجيه بالزجاج noir كيما راكم تلاحظوا، les pieds تاعها solides، مخدومة flammé في ال marron. هاي لكم ال noir وال blanc تاعها اللي هما الموضوع تاع هذا la vidéo. الله يبارك كيما راكم تشوفوا خدمة متقونه. اخ وليد لو تساعدني نوري لهم الكرسي تاع هاد la table salle à manger في ال noir. ها الاخ. كرسي تاعها جاي هكذا incliné، خرج شباب بال gris، capitonné في ال gris toujours. هنا القاعدة جد مريحه، حنا راحتنا صدقوني خاوتنا، عفوا راحتنا وراحتكم تهمنا هكذا، parce que نتوما وحنا رانا كامل عائلة واحدة. طبعا هاد les tables خاوتنا راهم en bois hêtre، خشب الزان مسبوغ هكذا خاوتنا. هاي ليكم خاوتي la table هذه في la couleur blanche ثاني ما شاء الله، والسومه هايلة هايلة بزاف، ب9,800,000، ب9,800,000 برك. les deux خاوتنا فيهم قاعدة زجاجيه بزجاج noir كيما راكم تلاحظوا. هذا الزجاج noir زاد عطاهم لمسه بزاف شابه شابه شابه. خوتي السعر تاع هاد les tables هو 9,800,000، 9,800,000، سواء كانت في ال marron اذا كنتو تشوفوا فيها ملهيه، سواء كانت في الكحله، سواء كانت في البيضة. والله يبارك، les tables salle à manger كاين على كل نوع في محل اثاث الثقة. هاي لكم la table modèle guitare، السعر تاعها هو 12,800,000. عندكم هاد la table خت البيضة والكحله، السعر تاعها هو 9,800,000. عندكم هذه في ال huit chaises موديل جديد، السعر تاعها هو 13,800,000. عندكم هذه في le style moderne، السعر تاعها هو ب11,800,000. ورانا هنا نساعدوكم هكذا باش تشوفوا هذا les tables ب les détails. رانا درنا فيديو خاص بهذا les tables salle à manger بال détail تاع ال détail. كاين هذه ثاني في six chaises، السعر تاعها هو بسعر جد جد معقول 10,800,000. عندكم ثاني هذه 10,800، هذه ثاني ب10,800، هذه في ال huit chaises ب12,800. الله يبارك خير كبير. اليوم اكدت لكم عفوا beaucoup plus على les tables تاع البيضاء والكحله بعد ما طلبتوها منا بزاف. كاينه même ال ovale في ال huit chaises خاوتي، ها لكم ال ovale في ال huit chaises، ovale في ال huit chaises السعر تاعها هو ب 12,800,000. وكاينه ثاني في ال six chaises دير 10,800,000. نشكركم خاوتنا على متابعه هذا البث عفوا ولفنا البث المباشر، على متابعه هذا الفيديو. خويا واش تقول المتابعين تاعنا؟ نقول لهم حاجة شابه، وكثرونا les j'aime، ما تنساوناش و abonnez معنا، تبعونا في الصفحة. وحشية ال live. واستناو وحشية تاع ال live. هذه هي. دائما جديد ان شاء الله، وان شاء الله نكونوا فرحناكم. هذه هي خوتنا، نشكركم على متابعه هذا الفيديو. نولوا لهذا التحفتين اللي بزاف شابين ما شاء الله، moderne très moderne. نشكركم على متابعه هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.